لذلك هو حتى تبديله، على شنو تزعل؟ على شنو تزعل؟ اريد اعرف على شنو يزعل؟ ليش يزعل ما يسلم على المدرب؟ انت المفروض تروح تعتذر من زملائك. جدا جدا جدا، ومرشح للفوز بكأس العالم. لكن بنفس الوقت انت دخلت بالشوط الثاني مستحوذ 5 دقائق، انت طاولت على فريق كبير، وزملائك داخل ارضية الملعب قاعد ينقلون باصات والتمريرات، تخطا هذا الخطا. انا اتحدث لك عن زيد تحسين، تخطا هذا الخطا. احنا الفريق الوحيد اللي ينطي هدايا بكاس العالم. هذا التمرير لو اني وكابتن طالب شلوب وبحدنا نعرف نمرر بدون ضغط، بدون ضغط، ما حد يمك، وبنفس الوقت انت تلعب لي باص عيون. باص عيون شنو؟ يعني ما شاف احمد باسل. ما شاف أحمد. ما شنو انت رونالدينيو؟ بس اريد اعرف، يعني بعض الحالات تتضح لك الامكانيات الفردية لبعض اللاعبين. مكانه مو كاس عالم، مكانك مو كاس عالم. لاعب ما يقدر يلعب تحت الضغط، اللاعب اللي ما يقدر يلعب تحت الضغط مكانه مو كاس العالم. ماكو انت ضغط، ما حد انت ضاغط. انت بدون ضغط لعبت باص، انت اعدت الروح للمنتخب الفرنسي. هي ناقصه فرنسا ديمبلي ومبابي، تك تك، ثانية ضغط واحدة عالي، سجلوا هدف ضغط عليك، عالي خطأ صار واحد. عليهم. ويا هاي النقطة انا اتكلم على الناس، راجعوا بعض اللاعبين، اخطاء ساذجه، اخطاء قاعد تحزن الشعب العراقي. اي نعم مع فرنسا 3، لكن انت تطاولت، وصلت، اللاعبين قاعد يلعبون، قاعد يمررون. يعني ما كنا متوقعين ترى المنتخب يظهر بهالصوره هذه. مو بهالشكل. احنا بالشوط يعني الاول منتخبنا طمعونا كان زين، الشباب. والله زين. احنا طمعونا الشباب حيدر، طمعونا. جول. لذلك لولا جلال حسن لانت كان رايح المنزع. وشوف بسرعة حذفت حسابك بالانستغرام. لهالدرجة المواقع والتواصل ما لراسكم، على مود ايش ما تعرفون تلعبون؟ لانكم انتم يعني ما مهتمين بعملكم. شو وقت حذف حسابه على الانستغرام؟ مباشرة بعد المباراة. بعد المباراة. بعد المباراة. لاعبين مهتمين بال social media، لاعبين مهتمين بالبرامج. شرفك. اي واحد لا. ينتقدهم. بس صدق شو وقت لحق يعني؟ ورا اللعبة. هسه انا بدي ورا اللعبة مباشرة. رد فعل. دليل انه اللاعب هذا ذهنيا ما مركز بكرة القدم. وخطأ اليوم واضح، خطأ واضح. هذه البطولة اثبتت انه بعض اللاعبين انه اخر بطولة لهم مع المنتخب الوطني. كافي، ترى الناس ما تفرح الا بس بالمنتخب، بس بالمنتخب. الناس تجيبون لاعبين ياذون العالم. راجعوا حساباتكم. بعض اللاعبين لا يستحقون التواجد بالمنتخب الوطني. ناس تفرح، ناس شو بعرفها ديمبلي ومبابي العواشي معرفها. تيجي تعطي خطا وانت اخوانك اللاعبين جايين يقاتلون داخل ارضية الملعب، مو حتى الله سبحانه وتعالى ما يقبلها. اللاعب.